الرسالة الرابعة. حبيبتي، في زمن الشوك والحصار ما عادت للجهات التي نتأملها من سبيل لاحتواء صرخاتنا، فقد اغتيل الصدى في حنجرتنا. سررت بالعبور معك عبر أطلال لم تندثر بعد في مخيلتنا. أنا وأنت نمتطي عنادنا في زمن قل فيه التحدي وازدادت الاغتيالات. عالمك الواسع الأرجاء يباغتني برحلة مرتقبة أدخل ضمنها. أتبعثر في أجزاء جسدك، ألثم خجل البحر في توجسه بك، وألعق عسل الكآبة لوحدي، كوني أباغت الحزن حين أنفرد به في جهة منزوية شاحبة من هذا العالم الإسفلتي. علاقتنا ليست محض صدفة، بل نقطة تدور حولها العديد من التناقضات في وجود أصم ألغى الموسيقى واكتفى بالدمار، أقصى فيه البلابل ولوح باستقبال الطائرات. الحب هو عالمنا الذي نعيشه لحد التقمص والتناسخ. روحنا تتعدد وتتشعب لتضم العالم ولتكسو الزرقة الأزرق الذي من روحنا والتصاقنا بدا كلا مطلقا. سنظل حبيبتي قصة مطر يرويها السحاب بوهجه الشاحب والتفافه حول النور والغيمات، بعيدا عن أجواء السخونة والشبقية والتعري. نكتب الحب قدرا لا مفر منه، ونناضل من أجل روحنا ودموعنا، نؤسس لها وطنا، نحيا ألوان عيشنا بحرية، نسقط العبودية من خلال قبلة خاطفة، ننتزع من خلال عفويتها شراسة الموت، ونقتلع التعاسة من جذورها كي نبشر بالفرح الأكيد. تحولت بفضل حبك إلى ناسك أتعبدك في معبد كلماتي هذه وأجن. إنه عصر الجنون، جنوني بك. جميل أن أكون بلبلا يحترف العزف على أنشودة واحدة، وبذلك أعيد للأنوثة الثقة المفقودة من أيام عشتار، وأعيد للرجولة ثوب الوفاء الذي مزقته الحروب وهشمته أرقم البروتوكولات، لأعيد لهذا العالم وعيه ونتجاوز زمن الربوبية والضجيج لعالم مليء بهدوء لا يسبق العاصفة بل المطر الخفيف. سررت بالعبور خلف هذه الأطلال مرور رحالة تائه أفقده الحنين متعة التأمل بتجرد. إن قسوة الحياة تفقدنا ذاتنا، فنضيع وفقا لانسجامات الحزن في تفاصيل كآباتنا التي أرقت سفوح شدونا ساعة ينزل المطر. الحب حبيبتي هو عالمنا الذي نتآلف فيه
فما عشنا الوجود إلا لنبقى قصة حب معقدة وغريبة نشعل من خلالها فتيل الدهشة والجمال. بعيدا عن أجواء القتامة والانحلال والتعري، الأيام تمضي طويلا ولا تتوقف. هذا الوقت الكسيح يجذب لحظاتنا ويصبغ عليها خيوطا عنكبوتية من التمويه والتهميش. حبنا هو بمثابة نشور للأرواح وتآلفها في مملكة منفية خارج عصور الاحتقان والتزييف. فحياتي ملأتها ترقبا لإشعاع أثيري قادم من مملكة الصراخ الذي لا يهدأ. حياتي مرهونة بك، حياتي مرهونة بك، فلا يمكن للصحو أن ينبثق من قيد النعاس الكثيف طالما أن النفوس قبلت ضغط العدم والفناء. واستساغت عبودية الذات للمادة التي تجعل من الحب نبتة مخدر قابلة للتعاطي من قبل الأحياء وحتى الجمادات. كلمة أحبك هي مرآة لواقع جديد نبتكره معا، بعيدا عن سكونية المفاهيم وترهات الطقوس البليدة التي نتنفسها عرفا اجتماعيا. بحبنا نرتقي ونبتكر الجمال والتأمل ونشتعل نارا من خلال نبض هائل يعيد توازننا على سطح اليابسة. الحب في دلالته تأمل للعيون وقت تهامسها، وسعي للنضال من أجل استعادة النقاء الذي شارف على الاحتضار. نتخطى معا حدود الثنائية الضيقة، نمارس عشقنا كفروض إنسانية، ننعم بساعات العذاب من أجلنا ونموت بنشوة ونحن نتنفس هواء الحياة في لحظاتنا الأخيرة. أتجرد من خلالك عن وعينا وعن ما تعارفنا عليه، أطرد جميع السخافات وأشدك نحو صدري وأرفعك إلى السماء فوق، وأفر إلى جوانحك المبتلة عزف صدى وموسيقى لا تتوقف. لغتي يتيمة بدونك، لا أحد يدرك فارق الموت والحياة في لحظات الغرام المدنسة لصخب المادة وزيفها. إن أبجديتي هي أبجدية الصدق التي نهرب منها دائما كلما فكرنا ببعضنا وحاولنا ولو قليلا فهم العالم مجددا. حبيبتي، وقع النبضات فينا متشابه. الموسيقى التي نعزفها معا قبل النوم لها ترنمات تنتشر في كل مكان، ولها ألوان الصدى ونبرة الظل ودفء النوم ساعة التخيل للحظات أجمل من كونها واقعا. ومعا نطلب الحياة تلك التي نتوق إليها ونزيدها بهجة وألقا. فليبارك الحب كل نظرة وهمسة نتبادلها مثالا عن البراءة والنضارة والسحر. ومعا قرب معبد أناهيتا نشتم الخلود
بقبلة ونتصافح عشقا قرب شجرة العشق، نغمس بدمنا وسط جذع كبير ونتلو آيات النقاء ونحن نتمايل من ثمل العناق، نسرج من دمعنا قناديل الحقيقة ونمتثل للكبرياء، ننادي أرجاء السعادة أن تلم أشلاء آهاتنا، أريد أن أتوغل في متاهتي كما أشاء طالما أحدثك، ففي الصوت الصدى وفي صمتك يكمن قلب الصدى، أحب أن أجن بمتاهتي حيث أملك أعراف مملكتي، فهل لك اعتراض؟ سيتقمصك جنوني أنشودة في مملكتي، فلي خيالي ولك طريقة العبور أو البقاء، كل هذا لمزيد من غيابك وقت تختفين كليمون يافا، وهل يجهل الحرف الحرف وهل تجهل الإنسانية آلامها، سننفض معا غبار أحلامنا لننهل منها الخصوبة، ففي لحظة الكلام تختلط العناوين بالرموز، وحين أستمع للموسيقى تصاب الكلمات بالصداع وتنتشي لحظة أنهي الرسالة لك. هكذا سأبادلك حيرتي وأقول لك إلى اللقاء. ريبر هابور، ذات جنون، 4/7/2006.